السلام عليكم تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في درس آخر اللي هو درس une partie très importante هي اللي غادي نديرو. هاد لابارتي هي لي فونكسيون ريسيبروك بالعربية، الدوال العكسية. أشنا هي هاد الدوال العكسية؟ شنو هي لي فونكسيون ريسيبروك؟ دونك دابور خاص تكون عندنا اون فونكسيون كونتيني. Donc une fonction f i continue sur l'intervalle i. هذا الشرط الأول. الشرط الثاني خاص تكون f strictement monotone sur هذاك l'intervalle i. Alors كنقولو alors f admet une fonction réciproque. Donc كاين عندنا جوج لي كونديسيون خصهم يتحققوا. دونك نقولوا اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. شنو هي الفونكسيون ريسيبروك؟ نورمالمون اساسي كيقول لها فونكسيون ريسيبروك تروفي لا سميتو لا كورب ديال تراسي لو كورب لا كورب ديال الفونكسيون ريسيبروك. شنو هي الفونكسيون ريسيبروك؟ حنا خصنا نعرفوا لا فونكسيون شنو هي اصلا. دونك لا فونكسيون عندنا حنايا هي هادي. باغ اكزومبل ناخذ واحد ليكزومبل اللي هو اف دو اكس ايكالا اكس او كاري باغ اكزومبل. دونك عندنا ناخذ واحد دو زيليمون 2 3 4 باغ اكزومبل. دونك اش غادي نديرو؟ غادي نعوضو اف هاد دو هاد لي زيليمون اللي كاين، تسمى هاد لونسومبل ديال الديبار وهاد لونسومبل ديال لاغيفي. دونك هاد لونسومبل ديال الديبار غادي كل اليمون فيها غادي نرومبلاسيوه هنايا. دونك الا رومبلاسينا 2 في اف دو اكس ايكالا اكس، دونك 2 اف دو 2 ايكالا 2 او كاري. دونك هي شحال؟ هي 4. رومبلاسينا 3 هي 3 او كاري دونك 9. الا رومبلاسينا 4 هنايا نولي هي 4 على بويسونس 2 دونك هي 16. دونك هنايا اش كنقولو ماتيماتيكمون كنقولو هاد لي زيليمون ديال الديبار فهم عندهم ليماج ديالهم في ليليمون داريفي. انا نقولو جوج عندها هو ليماج ديالها هو 4 بهاد لا فونكسيون اف. دونك سكيفي ليماج شنو هو؟ هي كنعوض هذاك الاكس داك الفاريابل كنعوضو بهاد لي زيليمون ديال الديبار ديال لونسومبل دو ديبار. دونك 2 ليماج ديالها هي 9 بهاد لا فونكسيون اف، و 4 ليماج ديالها هي 16 بهاد لا فونكسيون اف. فاهمين؟ الوغ لا فونكسيون ريسيبروك شنو هي؟ مصدعين بها قيامه وخايفين منها. لا فونكسيون ريسيبروك تري سامبل، ما كاينش شي حاجه فيها. لونسومبل ريسيبروك شنو هي؟ هي هادشي اللي درنا حنايا من لونسومبل داريفي من لونسومبل دو ديبار مشينا لونسومبل داريفي بهاد لا فونكسيون. دونك غنديرو العكس ديالها. هادشي علاش كتسميوها دوال العكسيه او الداله العكسيه او اون فونكسيون ريسيبروك. دونك كنمشيو من هنا، دونك كنصورو هاد ليماج وكنرجعو لونتيسيدون اللي كنسميوه بالعربيه السابق. يعني من ليماج نمشيو للسابق كنسب اف اللي هي كنرمزو ليها باف موان 1. هذه هي الداله العكسيه. دونك داله دونك لو 9 لا فونكسيون ليماج ديال هي ليماج ديال لونتيسيدون بهاد اف موان 1. دونك 16 هي السابق ولا لونتيسيدون ديال 16 بهاد لا فونكسيون اف موان 1. وهذه هي لا فونكسيون اللي كتسمى لا فونكسيون ريسيبروك. دونك الا بغينا نسميو الفونكسيون ريسيبروك خاصنا دو زيليمون يكونوا محقين لينا. دو شوز. الوغ خاصها تكون لا فونكسيون كونتيني سور واحد لانترفال و تكون اف ستريكتومون مونوتون. مونوتون سيتادير رتابه، يعني سوا نقولوا ستريكتومون ديكرواسون ولا ستريكتومون كرواسونت، اما تزايديه قطعا او لا تناقصيه قطعا، طالعه ولا مهوده. هذه بالدارجه ديالنا. الوغ هنا هذه هي لا فونكسيون ريسيبروك. ما غنذكروش عليها. دونك لي بروبريتي ديالها اشنو هما؟ لي بروبريتي دونك عندك قلنا اف خاصها تكون كونتيني
سوغ واحد لانترفال اللي هو اي، و اف خصها تكون مونوطون سوغ جي. وهاد جي شنو هو الصورة ديال هاد المجال اي، اللي هو هاد الصورة ديالهم كاع اللي كاينين في هاد اي ليماج ديالهم هما هاد، بحال قلنا هذا هو اي وهذا هو جي. ساهل لونسومبل سميوه نتوما لونسومبل دو ديبار، وهادي لونسومبل داريفي. لونسومبل لي اي والجي هو ليماج ديال هادي، دونك هو جي هو ليماج ديال اي باف. متفقين دابا مفهومه؟ بحال قلتي لونسومبل ديبار اللي غنبداو غنطلقوا منها وغنمشيو نوصلوا لوحده اخرى. دونك هذوك هما لي ليماج. دونك هذاك هو الانترفال اللي كاع لي زيليمون اللي كينتميو ليه، كاع لي زيليمون اللي كاينين في هذا الانترفال ليماج هما ليماج ديال هذا الانترفال اي في هذا لونسومبل دي، هذا لونسومبل دو ديبار. ياك قلنا سيدي اف كونتيني، اف مونوطون سور جي اللي هو ليماج ديال اف، ليماج ديال اي باردون. اف موان زان حتى هي كونتيني كتبع اف. اف الداله العكسيه ديال اف هي كونتيني سور لانترفال جي. الا كانت هذه كونتيني سور اف، اخرى كونتيني لا ريسيبروك، لا فونكسيون ريسيبروك ديال اف، اف موان زان هي كونتيني سور جي. هذاك جي هو لانترفال، هو ليماج ديال اي افيك لا فونكسيون اف. هادي سي اف كونتيني سور هاد لانترفال، الوغ جي اف موان زان هي كونتيني سور جي. قلنا الا كانت اف غتبعها، قلنا الا كانت اف كونتيني سور لانترفال اي، الوغ لا فونكسيون ريسيبروك اي كونتيني سور جي اللي هو ليماج ديال اف افيك اف. دونك اف موان زان عندها لا ميم مونوطوني، يعني نفس الرتابة. الا كانت كرواسونت اف موان زان هي كرواسونت، الا كانت اف ديكرواسونت لا فونكسيون اف موان زان لا فونكسيون ريسيبروك هي ديكرواسونت كتبعها. الا كانت هذيك كرواسونت تمشي معاها كرواسونت، كانت ديكرواسونت كتمشي معاها ديكرواسونت. وعقلوا على هذه، الا كانت لا فونكسيون كونتيني كتكون كونتيني، لا فونكسيون ريسيبروك حتى هي كونتيني. كانت لا فونكسيون ديكرواسونت كتكون لا ريسيبروك ديالها ديكرواسونت، كانت تابعاها. الشيء اللي وقع لهذيك كيوقع حتى الاخرى نفس الشكل. متفقين؟ الوغ قلنا عندهم لي ميم. دونك لا فونكسيون اف و لا فونكسيون اف ريسيبروك ديالها عندهم في الميم شكل. هذيك لا كانت كونتيني حتى هي غير اف كرواسونت سور لانترفال اي، الوغ اف موان زان هي كرواسونت سور جي. يختلفوا غير في المجال. اف الا كانت ديكرواسونت سور اي، الوغ اف موان زان لا فونكسيون ريسيبروك هي ديكرواسونت سور جي. متفقين؟ قلنا الا بغينا نحققو هاد لا فونكسيون ريسيبروك خاصنا دو شوز برينسيبال. دونك دابور تكون اف كونتيني، دوزيام دي شوز تكون ستريكتومون مونوطون، سوا كرواسونت سوا ديكرواسونت. وحنا لو بغينا نلقاوها كرواسونت ولا ديكرواسونت، ملي كندير هاد الرمز راه كنعني به كرواسونت ديكرواسونت. الا بغينا ديكرواسونت اش خاصنا نديرو؟ خاصنا نديرو الداله تكون نديرو لها الديريفي ديالها. دونك خاصنا تكون لا فونكسيون ديريفابل اف. دونك خاصها اف devrait être dérivable. قلنا لا فونكسيون كونتيني، الوغ دي كونتيني سور دوك خاصنا كيفاش غنلقاو هاد لا مونوطوني، يعني ديكرواسونت غنديرو الديريفي ديال اف. ملي نديرو الديريفي ديال اف، سي الديريفي ديال اف بوزيتيف، الوغ اف اي كرواسونت. سي ديريفي ديال اف انفيريور ا زيرو، الوغ اف هي ديكرواسونت. وحنا وصلنا ونديرو طابلو دو فارياسيون. دونك طابلو دو فارياسيون غادي يبين لينا بان شنو هي كرواسونت من ديكرواسونت اي تو سا. قالت لينا اون شوز اللي هي
كيقول لك تراسي ليا هذاك لا كورب ديال اف اي لا كورب ديال اف موان 1. دونك لا كورب ديال اف غادي ننطلقوا من لا فونكسيون اف ونصايبوه، ولا كورب ديال اف موان 1 هو المماثل ديالو بواحد لا دغوات اللي كتباس باغ زيرو. دونك غادي نطراسيوها مثلا، هو هذا عندك لابسيس لي زوردوني اي لابسيس. دونك هذا هو اللي كي باس باغ دونك لا دروات y ايكال اكس باس باغ زيرو. دونك اون سيبوز باغ اكزومبل الى عندنا حنايا مثلا عندنا هاد نشوفو هادي اف باغ اكزومبل هو هذا هو لا كورب ديال اف. الوغ لا كورب ديال اف موان 1 غتكون سيميتريك بارابور لهادي، نديرو سيميتريك بارابور لهادي. دونك هادي هي سي اف موان 1. دونك هو ضروري في امتحان ناسيونال، في ليكزامان ناسيونال كتعطاكم اف كيقولك تراسي اف ديدويغ اف موان 1. دونك اف موان 1 سي تري فاسيل كتلقاها. علاش؟ لان هذيك سيميتريك بارابور هاد لاكس هذا، بارابور هاد لا دروات اللي هو y ايكال اكس وكي باس باغ زيرو. متفقين؟ دونك بقات لينا اون شوز تخوازيام شوز ولا ديرنيير، هي ملي كيقول لك ديدويغ ليكسبرسيون ديال اف موان 1. فاصيل. دابا الاساسيات كيبقى يقول لك هذا وهذا، في الاخر انا غادي نقول لك علاش كيفاش غدير لي. غتمشي حتى ديريكتومون اف. عندي اف باغ اكزومبل هي، نعطيك ان اكزومبل، اف هي اكس بلس 1 اون سيبوز اف اكس بلس 1. دونك انا اش غادي نجي ديريكتومون غنغمض عيني وغادي نجد هاد اف هاد اكس نعوضها بإكغيك ديريكت إكغيك بلس 1. وعندي انايا اف دو ونقول هي هادي ايكال اكس. اش هاد لا فونكسيون اف دو اكس في بلاصه اكس نعوض اكس بإكغيك ونديرها ايكال اكس ديريكت. علاش؟ لان لي بروف انا غادي نجيكم في الاخر علاش لي بروف كيديروا لك مثلا اف دو ايكغيك ايكال اكس ايكيفالون ا ايكغيك ايكال اف موان 1 دو اكس. غادي نجي ليها وغادي نوريكم علاش كيديروها. دونك بان ايكغيك ابارتيان ا لانترفال اي اللي هو اللي غنطلقوا منه ليكيفالون ا اكس ابارتونون ا لانترفال جي اللي هو ليماج. دونك لي بروف كيبداو يماريو بهادي. دونك نتا متصدعش راسك، غادي تجي هذيك لا فونكسيون وترومبلاسي بار y ايكال اكس. الوغ ملي نرومبلاسيو هادي اكزومبل عندي هاد لا فونكسيون نرومبلاسيها ب y بلس 1 ونديرها ايكال اكس. الوغ دابا اش خصني انا؟ خصني نلقى y اون فونكسيون دو اكس بدلالة اكس. دونك عندي y بلس 1 ايكال اكس. الوغ ندوز هذاك الواحد اللي عند اكس اللي هو اكس ايكال موان 1. دونك هادي هي ليكسبرسيون. دونك y ايكال كوا هنايا هاهي عندي. دونك y هنا عندي في الاول هي اف موان 1 دو اكس. الوغ y دوك نرومبلاسي هاد اف موان 1 دو اكس هنا اكس موان 1. هادي هي لا فونكسيون ريسيبروك، ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون ريسيبروك.